السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أنكم تكونوا بخير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنقدم معكم كيك طبقات اللي كيجي بكريمة، كيجي زوين بزاف لا في الشكل ولا في المذاق، بواحد الغاناش أو صوص شوكولا اللي غتعتمدوها دائما في لي كيك ديالكم أو في لي طاخت ديالكم، كتجي زوينة بزاف. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقه تحضير هذه الوصفه من اول فيديو حتى الاخر ديالو. في المكونات غادي نحتاج نص كاس ديال الزيت، ونص كاس ديال سكر سنيده، كاس ديال الدقيق اللي يكون عامر، بيضه بحراره الغرفه، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو، ساشي خميره الحلويات والفاني. في واحد الاناء غادي نوضع البيضه، غادي نزيد ليها نص كاس ديال سكر سنيده، ساشي ديال الفاني، وغادي نبدا نخلط حتى يذوب ليا السكر مع البيض ويتغير ليا اللون ديالو. اللي بغات تخدم بالطراب الكهربائي فممكن، فهو غيساعدها بزاف. انا اكتفيت غير ديال اليد. غادي نزيد نص كاس ديال الزيت وغنبدا نحرك مزيان. غنزيد معلقه كبيره ديال الكاكاو وشويه ديال الدقيق وساشي ديال خميره الحلويات. الدقيق غادي نبدا نضيفو تدريجيا، وبالنسبه للكاكاو انا وضعت غير معلقه، ما بغيتش الكيك تجيني غامقه بزاف، بغيت تجيني اللون ديالها يكون غير بني. غنخلط مزيان، وهذا هو القوام ديال الكيك. كيف ما كتشوفوا ما كتجيناش غامقه، وكتجينا على هذا الشكل. هذا العجين ديال الكيك شبيهه جينواز، كتجي خفيفه وزوينه بزاف. عندي واحد المول دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق، وغنوضع فيه الخليط ديال الكيك. كيف ما كتشوفوا الخليط غادي يجينا رقيق في المول. حنا ما بغيناش الكيكه يعني تجينا طالعه، بغيناها تجينا رقيقه بحال الشكل ديال الجينواز. غادي نبدا نقدف الكيك مزيان في المول حتى توصلنا العجين لجميع الاطراف ديال المول. وبالنسبه للفرن انا سخنته على درجه الحراره ديال 180 درجه، طيب ليا غير من التحت، ونشعل عليها تقريبا غير 2 دقائق تحمر ليا من الفوق. وهذا هو الشكل ديالها، كتجي خفيفه ورطبه وما كتجيناش غليظه. انا غادي نسقيها بكاس ديال الحليب مع معلقه نسكافيه. غنحركهم مزيان وغادي نبدا نسقيه في الكيك غير بالمعلقه باش نحاول نوصل الاطراف ديالها كاملين. هاد القياس اللي عطيتكم بقياس كاس العنبه، يعني غتحتاجوا كاس ديال الحليب. من بعد ما غنسقيها غادي نوضعها على جنب حتى تبرد مزيان، عاد غادي نضيف فوق منها الكريمه وندوزو نحضروا الكريمه. بالنسبه للكريمه انا خديت 300 غرام او مليلتر ديال كريمه سائله غير محلات ما فيهاش السكر. انا عاد نزيد ليها السكر. بالنسبه لكم نتوما ضيفوا اي كريمه كتبغيو، يعني اما لاموس او كريم شونتيي بودره او كريمه، يعني كاين اللي كتكون فيها السكر وكاين اللي كتكون ما فيهاش السكر. المهم نتوما غادي تذوقوا وتشوفوا. غادي نبدا نطلع في الكريمه اللي تكون بارده مزيان، من الاحسن تكون بارده مزيان باش تطلع معانا فوق تقصير. غادي نبدا نطلع في الكريمه حتى نحصل على واحد القوام اللي تكون ثقيل. كيف ما غتشوفوا معايا خاص الكريمه تطلع مزيان باش فاش نوضعوها فوق من الكيك ما تبقاش تسيح لينا. بعد ما خلطتها مزيان انا ضفت ليها 3 معالق ديال السكر المقطع تنسح ليا، وضفت ليها 2 ساشيات ديال الكاكاو غير باش نسمها بداك المذاق ديال الكاكاو. بالنسبه اللي ما بغاش الكاكاو ممكن نضيف ليها 2 ساشيات ديال فلون كراميل باش تعطينا المذاق ديال الكراميل. المهم انا غير بغيت نسم هاد الكريمه.
من بعد غادي نبدا نطرب وغير بشويه باش ما يطيرش ليا داك الكاكاو. والكريمه ديالي كيف ما كتشوفوا هي وجدات، يعني القوام ديالها على هذا الشكل هذا. مباشره بعد ما غادي تبرد ليا الكيك مزيان، غادي نبدا نوضع الكريمه فوق منها ونحاول نقادها بسباتيل او بمعلقه اللي نتوما ارتحيتوا فيه. كيف ما قلت لكم الا كانت الكيك سخونه الكريمه غادي تهبط، يعني ما غادي تسيح وما غاديش تبقى شاده راسها مزيان. غنحاول نضرب هكا المول مع سطح العمل غير باش ديك الكريمه تهبط ليا وتلصق لي مع الكيك. بعد ما قديتها مزيان حتى السطح ولا متساوي، غادي نخليها تبرد شويه وندوزو نحضروا صوص شوكولا. عندي نص كاس ديال الكاكاو، نص كاس ديال الزيت، ونص كاس ديال سكر سنيده، نص كاس ديال الحليب، وشويه ديال الشكلاط، اي شكلاط متوفر عندكم. غادي نوضع الكاكاو والسكر والحليب في الخلاط الكهربائي حتى يتخلطوا لي المكونات مزيان مع بعضهم. عاد غادي نبدا نضيف الزيت على 2 دفعات، غنضيف الدفعه الاولى والثانيه. الزيت هي اللي كتخلي لنا يعني كتختار لينا هذا القوام ديال هذا الصوص. صراحه هذا الصوص كتجي زوينه بزاف، المذاق ديالها يعني غزال، كيجي مع جميع انواع الكيك وتعطيها مذاق زوين. كيف ما شفتوا الزيت ضفت على 2 دفعات. غادي نضيف الشكلاط وفي الاخير غنضيف الشكلاط وغادي نبدا نحرك. وكيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديال يعني ديال صوص الشوكولا. مباشره غادي نوضعها فوق من الكيك اللي تكون بردات مزيان غير في الثلاجه لتحت، يعني ما نوضعهاش في المجمد. وغادي نبدا نقاد هاد الصوص بسباتيول فوق من الكيك غير بشويه حتى توصل للاطراف ديال المول كامله. كيف ما قلت لكم هاد لاصوص كتجي زوينه بزاف، انا هي اللي كنستعمل دائما، كتجي حسن من الكاناج بلا ما نحتاجو كريمه وقوه الشكلاط. هذه كتجي زوينه وحتى المذاق ديالها كيجي رائع، متاكده الا جربتوها ما غاديش تندموا. كيف ما غتشوفوا معايا في الاخير غادي تجي شاده راسها مزيان، ما غاديش تسيح ليا مقارنه مع واخا كنديروا الكاناش بالكريمه تيبدا يسيح. غادي نستمر هكا. بعد ما غادي نقاد السطح مزيان غادي نغطيها ببلاستيك غذائي وغادي نوضعها في المجمد تقريبا واحد الليله كامله. الا كنتو زعبانين بها خلوها اقل حاجه 3 ديال الساعات حتى تشد راسها مزيان. عاد غادي نقدموها. وبعد ما بردات مزيان غادي نديمو ليها. دابا غادي نحتاج الشكلاط اللي قطعته قطع صغار وشويه ديال الفوتينغ او ممكن تعوضوه بالكونفليكس اللي متوفر عندكم. والتزيين كيبقى اختياري اللي بغيتو نتوما، انا كنعطيكم مجرد فكره. غادي نبدا نديمو لي هاد الكيك وغير بشويه حتى يتحيد ليا المول من الجوانب. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. وغادي نبدا نزينها. بالنسبه للكونفليكس او الفوتينغ فانا كنزوقو في الجوانب غير باش يعطيني واحد اضاءه للكيك. غادي نبدا نقادو بشويه وبالتساوي في الجوانب ديال الكيك، او ممكن تزينوها باللوز ايفيلي حتى هو كيجي زوين، تحمروه وتضيفوه في الجوانب. غادي نستمر هكا. من بعد ما غنسالي عاد غادي نضيف ديك الكميه ديال الشكلاط في الوسط ديال هاد الكيك. بالنسبه للشكلاط اي شكلاط متوفر عندكم، انا كان عندي واحد النوعيه ديال الشكلاط حاولت نهرسها غير بالموس على هاد الشكل هذا. وغادي نوضعها فوق من الطبقه الاخيره ديال الكيك. هاد الكيك كتجي زوينه وهميه،
كنحضروها في جميع المناسبات، يعني ممكن تحضروها لوليداتكم، تحضروها في الاعياد، تعوضوا بها في الاعياد الميلاد، يعني توضعوها، يعني توجدوها لجميع انواع المناسبات، كتجي اكثر من رائعه. وكيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. انا سريت لها التزيين، غادي نقطعها معكم باش نشوفوا كي غادي تجينا من الداخل. وكيف ما كتشوفوا كتقطع معنا بكل سهوله، يعني ما كتعذبناش. وهذا هو الشكل ديالها، كتجي زوينه صراحه بزاف، والمذاق ديالها زوين. نتمنى ان الفيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش الاشتراك في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.